شوفي مدام، الا راني غلط صلحي لي. Première saison عندنا 82 89 رابح. Oui. صح. Deuxième saison 90 92 عندنا حسين ال gaucher. C'est le seul gaucher, oui. Eh ben 92 2002 championnat حابسه. Eh ben 2002 2008 عندنا رفيق. صح. اما 2009 2017 عندنا مختار. راجلك الثالث اللي قتلتيه. اسمح لي سي ال commissaire، لا لا، هذاك راجلي الرابع. على حساب الطبيب الشرعي راهو جاي ال rapport دوك الحق باللي راجلك مختار الرابع في ال classement مات مسموم بال champignon. Champignon؟ Ni انا ni راجلي ما ناكلوش champignons. اسمعي سي commissaire، انا بنت الجزائر، يعني بنت القصبه، انا ما نطيبش انايا طعام ولا رشته بال champignon، ça va pas non. شوفي مدام، شوف راجلها ال deuxième اسمه؟ عمي مختار عطاها. وين عطاها؟ عمي مختار مات، مات ربي يرحمه مات. الله يرحمه. بصح انت واش دخلك؟ شادي واش دخلني؟ صبري دوك نفهمك. هاد البلاصه هادي وين راني انا نبيع فيها المحاجب تاع باديدو، تما لاصقه مع l'atelier ديالو، راكي شايفه؟ هايوا و l'atelier هذا عمي مختار هو اللي كان يكريلو. بديتي تفهمي؟ وكي خالتي عواوش تعرف فيها ناس ملاح والله يبارك، تحب تعاون الناس، راكي شايفه؟ كي انا كي باديدو بحد كطيرنا في زوج محاجب ما كاش خدمه ما كاش. وكيش راح ديري جو؟ والله ما على بالي اختيتو، راني نستنى ما على باليش، بالك كش واحد ولا بالك كش وحده، كي شايفه كش وحده تجي هكذا ما على باليش انا ترمي عليا morceau trottoir باش نبيع انا محاجب على روحي tranquille، وبالك هادي ما على باليش انا ما تكونش بعيد، تكون عندها agence، كي شايفه؟ ان شاء الله تلقايها. Bon روحي عاونيني نحل ال rideau تاع l'agence تاعي. مدام قولي لي كي قتلتي راجلك ما تفهمتوش؟ لا لا يا سي ال commissaire، نتفاهمو très très bien. الصباح ناض وراح يشرب قهوتو normal. مالا؟ كي ناض وما قال لك صباح الخير وانت زعفتي قتلتيه. لا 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 لا، قال لي صباح الخير وقال لي راني خارج نشرب قهوه. مالا؟ زعفتي وقتلتيه باينه. لا لا خويا، قال لي وجدي لي الدوش ودوش وحفف وخرج. ومن بعد كي قال لك اسكت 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 شويه، اسكت سبحان الله، اسكت شويه، اسكت تهدر، اسكت اسكت تلهى بروحك. اروح البلاستي اروح. حول ولا قوة الا بالله. On s'excuse madame، سمحي لنا. مدام ما تزيدي حتى كلمة حتى يجي l'avocat تاعك، قادر كلشي يدور عليك. درك فهمت، يسمى انت بوغاطو وراك حابني انا نخدمك على بها من الصباح وانت تشرك في فمك، ما نديرش avocat. انا ماشي avocat madame، انا محابسي. غنعاونوك ما كاين والو. الو. Oui monsieur, oui oui، راني نسمع فيك. Oui d'accord. La réservation تاع monsieur, bien sûr, bien sûr. دوك ندخل نفيريفي. D'accord, je vais vérifier, je vais vérifier. Merci, merci. واش ماشي سويسيتو يا جو، ماشي سويسيتو. انا وما ادراك ما سويسيديتش. Suicide امور ما يروحك من باطيمه، دوكا كتموتي برا لونتي جو. ما تفقديش الامل جو، هذه سحابه وجايزه، وريح التغيير تجي ويكون الشمس مشرق، نهار مشرق. الى قليل الاضطراب 16 درجه في عنابه و13 درجه في العاصمه. اواه نسيتك، اواه اصبري تشوف. راني نشوف هنا باللي الرجال تاعك كامل اللي تزوجتي بيهم مقطوعين من شجره وكامل ماتوا. اسمح لي سي ال commissaire، هنا نحبسك على خاطرش اولا راجلي حسين ما قتلتوش وما ماتش، هذاك il a disparu. وزيد نقول لك باللي انا الرجال كاع اللي نتزوج بيهم ما عندهمش فاميليا، كيما قال الشاعر pas de famille pas de problème. بصح راني نشوف مدام. نعم. وانا يخليك تكملي هذا الهضرة تاعك، هذا الشاعر الاديب الكاتب. ها كملت كتابك؟ دقيقة شوف، تقدر تكمل. رانا نشوف باللي اسمح لي شاف. عندك ولد معاه le disparu. نعم سي ال commissaire، عندي ولد. وهاد الشيء ما يجينيكش في الورث؟ لا لا يا سي ال commissaire، انا رجالي قبل ما يميتوا كاع يحطوا لي الورث على اسمي. شكون فيكم ياكل الشامبينيون؟ ما كان حتى واحد ياكل الشامبينيون في الدار، وكاين غير انا وخالد وليدي. خالد؟ اي روح ازرب، روح جيب خالد، ازرب. شاف نروح نجيب خالد. مادام راحت علاش وليت كمل روح. اسمع، بالك تقول كلمة ما تقول له حتى حاجة. وكان تولي ديهم محروقين خير. جو c'est pas grave، c'est que des محاجب على بالك، و la prochaine fois تعلمي هكا تولي تشري مليح. نبدا نخمم لها وكون ندير recette originale واحد ما دارها. بغرير، جو البغرير. بغرير original. ها bon les jeunes، انا j'en ai marre d'entendre des conneries، j'ai d'autres choses à faire. هيا salut. اختي ما تقلقيش، دوك روح نباديدو يفريها لنا. يا ودي انت ما تقلقش، واش تقلق؟ هنا الطابله هذه الريح ما يقيسهاش. ما يماش. اوي. شوف قولي، البارح في الليل على 11:37 تاع الليل حتى ل 7:19 تاع الصباح واش كنت دير ومع من كنت؟ كي نهضر معاك جاوبني، فهمت؟ يا سي ال commissaire علاش راك تعمل هكذا؟ علاش؟ وليدي دا choc هادي عامين ولا ما يهضرش. انت قتلته. ما تعيطش، وليدي ما يهضرش بصح يسمع ويفهم. اسمع، ارواح قول لي، تحب الشامبينيون؟ وليدك يحب الشامبينيون. يا محنتي، من وقتاش تحب الشامبينيون؟ ها؟ اي والله. اسمع يا سي commissaire، هذا وليدي وانا اللي ن décider يحب ولا ما يحبش الشامبينيون. ما تحبش الشامبينيون. لقيتها شاف. واش لقيت؟ يظهر لي انه كاين جريمة قتل. جريمة قتل؟ انعم شاف، وعندها علاقة بالشامبينيون، ومدام عواوش متورطة رقم واحد فيها. وقتاش شفتها؟ دركا شاف، وغير لقيتها قلتها لك. لقاها؟ راني جاي. تفضل mon commissaire، تفضل تفضل تفضل. وين كنا؟ انت تدخل الحبس. وعلاه يا سي commissaire؟ وليدي جاك سائل بعدين وليد اخت مختار، ها كان يجيب المحاجب بالشامبينيون عند جو، حتى زفير البارح جابت شامبينيون بالمحاجب. اسمع، جيبهم كامل ودرك اجري. انا رايح، انا ضل تعيط عليا غير انا، دوك نروح نجيبهم. تاكل الرهج. عايشة ونموت عليك هذه واش الحاج راهي مليحة؟ لا لا مازال. شوف لي طراش Canal Plus. Canal Plus هذه ما تفهمنيش عليها الحاج. ال Canal Plus لازم لها كارطة و démo spécial. دبر راسك، انا نحب Canal Plus. كيف انا ندبر راسي ولا لازم Canal Plus؟ الحاج Canal Plus لازم تخلص دراهم. شكون اللي قال لك ما تخلصش؟ غير الخلاص اللي تخلص. يا ربي يا ربي كيف نفهموا. شوف الحاج، ندير لك حبسه مليحة، ندير لك National Geographic. واش فيها؟ les films؟ ماشي فيها les films، هذه مليحة مليحة، فيها السمك، فيها القرد، فيها المتوحشون، فيها الحيوانات. شوف لي Canal Plus. هبط هبط. وانا هارب من ال quartier لحقوني حتى لهنا. ها نعم سي مشتكى. شوف باديدو دو اذا ولات تمثيل مليحة تولي قبيحة، واذا ولات قبيحة تدور عليا انا يا خو. ما فهمتكش تقول. شوف يا كان نعاون فيك بالثويتر في les affaires وما نتايا خلي يدو تريح تبيع عندك. شوف خالي ربي يرحمه دوك كان يحكم هو كان مخليني، بس على بالي دوك الحكم يولي لا عواوش، وكي تحكم عواوش راك عارف انا مانيش ندير فيها الثقة، في اي لحظة تخرجني. دو سومو انا ديت لك باش نعاونك. ايوا كيفاه؟ شوف انا حندير لك يا ولاد ما تقدرش تقول له اذا عاوني دير لي Canal Plus. كمل كمل كمل. شوف انا حندير لك compte فيسبوك وانستغرام وتويتر، يولوا عندك الغاسي ويهضروا معاك غير بالانترنت. شوف وكوا تحقق حلم طفولة وتولي تعسى كل يوم. ايا bien، بس هذه راح تستقمني شوية. شوف انت ما تحاولش تفهم، انا ندبر راسي، انت خلي يدو تريح تبيع عندك برك. ايا OK. انت هو باديدو؟ خاطي هو باديدو، ها هو باديدو. عم بالي بك انت باديدو، باديدو طويل وعنده نواظر، هاي مع ال commissariat، غاشي كاع لا يمنع، قعد غير انت. سي البوليس هو اللي سرق Canal Plus من عند رباح. يا حبيبنا راك من نيتك منك بصح يا اخو. شوف براسم ما يا براسم وقسما بالله غير العفسة انا اللي درتها، هادو خاطيهم نفهمك، هادو لك جايبهم كاع راك جايبهم باطل، انا اللي درتها نضل نسلكهم واليوم راح نسلكهم، خليهمش كمان قلبي ما يخلينيش. صح صح، درك راني فهمت، وقيلا راني لقيتها. ابدا احكي تشوف. انا على بالي بلي كي نحكي لك ما عادش تامني، بصح نحكي لك. راني مامنك من درك، احكي من الاول. Bon ملي رحت الانجليز ولا ملي جيت؟ شنو؟ احكي بالبارح. ايه فهم روحك دوكا، هذيك من الاخر ماهيش من الاول. خلاص دوك نحكي لك، اقعد دوك نفهمك كلش، ريح برك. شوف انا كنت نمشي، راني نمشي نمشي نمشي، جاتني الدوخه دخت، راك فاهم؟ وهاد الدوخه هذه رحت على جالها للطبيب، راك فاهم؟ الطبيب واش يقول لي؟ اسمعني الشيخ، واش يقول لي الطبيب؟ قال لي يا ودي كي تعيا وتدوخ، الدوخه كي تجيك لازم تقعد في كروسه، داخل كروسه في côté chauffeur، سبحان الله. انا كي دخت هاد الدوخه هذه لقيت روحي قدام كروسه، حليت سبحان الله الباب كانت محلولة، حليتها دخلت قعدت اني مريح، اني بديت نبراك فاهم؟ C'est bon مرا، اني نستنى باش تروح لي الدوخه، اني نستنى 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 السيد طول، واش ندير انا؟ درت première قلعت قلت نضرب دارها بلا ما يجي السيد، اني نمشي اني نمشي نمشي نمشي، لقيت واحد الشيخ ابيض لابس ابيض لحية بيضاء سبحه في يده، دار لي هكا زعما حبسني فاهم؟ انا قلت كش ما نوصلو ولا فاهم؟ غادني شيخ كبير، واش ندير؟ حبست له، ركب في كروسه واش يقول لي؟ قال لي فيصل حط شو الامانة هنايا، خذ واش كتب ربي وسير في سبيل الله. انا رفدت الامانة، نحب المكتوب فاهم؟ مكتوب ربي نحبه. واش درت؟ خليت له الامانة ورحت. OK رحت قتلت مختار. شكون اللي كنت نستنى فيه؟ Monsieur l'inspecteur، معليش نقول لك عفسه برك. انا ما شكيتش عواوش هي اللي قتلت مختار، parce que شوف les champignons كاين بزاف انواع، كاين les truffes، كاين les griottes، كاين les blancs de Paris، تسمى impossible impossible عواوش هي قتلاتو. شفتها، شوف فيها شوف فيها، هاد المراة عندها حتى تعرف les champignons، هاد المراة بعد. حضارات. انا مانيش سنافر، كل جمعه والسبت نروح نلقط سمهم les champignons هذو وناكلهم في الغابة. انا كي نحب les champignons نروح نشري تاع البايط من عند الحانوت، فهمتني؟ الا عندكم حاجة نديبانيكم فيها لهنا معليش، الا ما كانش خليني نروح من فضلك. يعطيكم الصحة ونسكت silence. ها؟ راني نقول سكوت بركات، اني نهضر معاكم ماشي مع الحيوط او c'est trop او الحق الفاكس شاف. ها راهي جات وقت الحقيقة. راك قرانا ما عارف وين درت نواضري. عمليك شاف. لا ما تضاربوا، انا نقراها. Thank you.